جونيور 5، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، وحشتوني قوي. طبعا انتوا عارفين ان النحو من الفروع المهمة في العربي، وان هو تراكمي ومكمل معانا في جونيور 6 والمراحل الجاية، فاحنا هنكمله مع بعض. هناخد النهاردة المفعول المطلق. المفعول المطلق يعتبر من اسهل المفاعيل في اعرابه وفي استخراجه. اولا هو اسم، فانا لما هاجي فهستخرج اسم. طبعا هو مفعول فلازم يكون في جملة فعلية، يبقى انا شغلي هيكون في جملة فعلية. طب بالنسبة لإعرابه، قال لي إعرابه ثابت معايا ما بيتغيرش، منصوب بالفتحة أو منصوب وعلامة نصبه الفتحة، ثابت ما بيتغيرش. طب أنواع المفعول المطلق عندي نوعين، يا إما مؤكد للفعل يا إما مبين للنوع. تعالى واحدة واحدة كده نعرف الكلام ده يعني إيه. قال لي المفعول المطلق تعريفه هو اسم مأخوذ من لفظ الفعل. يعني ايه اسم مأخوذ من لفظ الفعل؟ لفظ الفعل يعني حروف الفعل. زي ايه؟ قرأ ده فعل، تمام. طب الاسم بتاع قرأ قراءة، يبقى ده كده المفعول المطلق. طب كتب فعل، طب الاسم بتاع كتب كتابة، يبقى ده كده المفعول المطلق. احترم فعل، طب الاسم بتاعه احتراما، يبقى ده كده المفعول المطلق. نام فعل، طب الاسم بتاع نام نوما، يبقى ده كده المفعول مطلق. طب دافع فعل، الاسم بتاع دافع دفاعا، يبقى ده كده المفعول المطلق. يبقى هو اسم، كل ده اسماء مأخوذ من حروف او من لفظ الفعل. يعني ايه لفظ الفعل؟ اللي هي حروف الفعل، مشابه لحروف الفعل. هو اسم يعني مشابه لحروف الفعل بتاعه. خلاص، يبقى هنا المفعول المطلق بيكون اسم اسم اسم، كل دي اسماء، قراءة كتابة احتراما نوما دفاعا. طب انا لما اجي هستخرج الاسم ولا الفعل؟ مش دعوه بالفعل خالص. انا في الاول انا قلت ان هو اسم. طب اعراب بيكون في جملة فعلية، اعرابه على طول هتلاقيني انا حاطه اهو تنوين بالفتحة تنوين بالفتحة تنوين بالفتحة، على طول منصوب بالفتحة، اعرابه ثابت ما بيتغيرش. تمام. طب تعالي نعرف في انواعه. قال لي هنا عندي نوعين، مؤكد للفعل. يعني ايه كلمة مؤكد للفعل؟ يعني انا باكد الفعل وبس. طب هنا مبين للنوع. يعني ايه مبين للنوع؟ يعني انا ببين نوع الفعل. زي ايه كده؟ تعالي هنا مؤكد للفعل زي ايه الامثله؟ لما اجي اقولك انطلق الصاروخ انطلاقا، احنا قلنا المفعول المطلق هو اسم مأخوذ من لفظ الفعل. فين الفعل؟ في انطلق. طب فين الاسم المشابه للفعل؟ انطلاقا، يبقى انطلاقا دي كده مفعول مطلق. طب المثال التاني، نام الطفل نوما، فين الفعل؟ نام. طب فين الاسم المشابه ليه؟ نوما، تبقى نوما كده مفعول مطلق. والمثال الثالث، احترم والدي احتراما، فين الفعل؟ احترم. طب فين الاسم المشابه للفعل؟ احتراما، يبقى هنا انطلاقا نوما احتراما، يبقى ده كده اسمه مفعول مطلق. طب نوعه، قال لي مؤكد للفعل، انا بس اكدت نوع ان الصاروخ انطلق، اكدت ان الطفل نام، اكدت ان انا بحترم والدي، يبقى عشان كده اسمه مؤكد للفعل. تمام. طب مبين للنوع، لما اجي اقول نفس الامثله، انطلق الصاروخ انطلاقا قويا، فين الفعل؟ انطلق. طب فين الاسم؟ انطلاقا. انا جبت الامثله هي علشان تعرفوا الفرق ما بينهم. طب نام الطفل نوم الاصحاء، الفعل نام، طب الاسم بتاع نام نوم. طب احترم والدي احتراما شديدا، الفعل احترم، الاسم بتاعه احتراما. يبقى نفس الفكرة، انطلاقا ونوم واحتراما هقول عليه برضو استخرجه كمفعول مطلق. بس لو جاء قال لي بين نوع المفعول المطلق، هنا لو كلمة واحدة أكدت الفعل وسكت، يبقى كده مفعول مطلق مؤكد للفعل. طب هنا بينت نوع الانطلاق، نوع النوم، نوع الاحترام، قلت انطلاقا قويا، يبقى أنا بينت إن الصاروخ انطلق انطلاقا قويا، يبقى ده كده مفعول مطلق مبين للنوع. طب نام الطفل نوما، بس أنا بينت نوع النوم كان عامل ازاي، كان تعبان ولا كان
صحيح، الطفل كان سليم، يعني نام الطفل نوم الأصحاء. طب أحترم والدي احتراما، نوع الاحترام إيه؟ شديدا. تمام، يبقى هنا بينت نوع الاحترام ونوع النوم ونوع الانطلاق، هيبقى اسم مفعول مطلق. خلاص، نوع مبين للنوع. طب الكلمات اللي هتيجي بعد المفعول المطلق دلوقتي أنا مش عليا إعرابها. انطلاق يعني قويا، دي نعت هناخدها إن شاء الله السنة الجاية. نوم الأصحاء هنعرفها إن شاء الله في الدرس الجاي اللي هو المضاف إليه، لكن حاليا أنا مش عليا إعرابها. تمام، يبقى هنا لو كان كلمة واحدة انطلق، لو المفعول المطلق جه وكلمة واحدة وما جاش بعده أي كلام يبقى ده كده مؤكد للفعل. لو جه المفعول المطلق وجات بعده كلمة بتوضحه أو بتبينه هيكون مبين للنوع. طب إيه شكل؟ طبعا الاتنين مفعول مطلق منصوب، سواء مؤكد للفعل أو مبين للنوع، الاتنين منصوب بالإيه؟ بالفتحة. وهنا نفس الفكرة، مفعول مطلق منصوب بالفتحة، الاتنين نفس الإعراب ما بيتغيرش ولا هيتغير معايا في السنين الجاية. طب تعالى هنا نعرف. لما أقول نجح الطالب نجاحا باهرا، احنا اتفقنا ان هو بيكون اسم وان هو بيكون في جملة فعلية وان هو على طول منصوب بالفتحة. نجح فعل، طب نجح الطالب فاعل. طب نجح الطالب ايه؟ نجاحا. ما ينفعش اقول نجاحا مفعول به، لان انا قلت لك ان المفعول المطلق بيكون اسم مأخوذ من لفظ الفعل، يبقى نجاحا هنا مفعول مطلق. تمام. طب هنا لو انت عايز تكتب نوع مفيش مشكلة، هنا نجاحا باهرا مفعول مطلق وجا بعده كلمة، يبقى هنا مبين للنوع. طب مفعول مطلق اعرابه ثابت معايا، منصوب بالفتحة. تمام. طب المثال اللي بعده، انتصر فعل. مين اللي انتصر؟ الجيش، هيكون فاعل. انتصر الجيش انتصارا، هيكون انتصارا اهو اسم مأخوذ من لفظ الفعل او من حروف الفعل، هيبقى ده مفعول مطلق. تمام. طب نوع الانتصار مفعول مطلق ما جاش بعده كلمة، يبقى انا اكدت الفعل، يبقى ده مؤكد للفعل. طب مفعول مطلق مؤكد للفعل منصوب بالفتحة. تمام. ده لو كده قال لي اعرب ما تحته خط لو كان في القطعة. ايه تاني امثلة ممكن تجيلي؟ اكمل، طبعا بتيجي كتير. ترعى الام اولادها. قال لي هنا هو حدد لي هو عايز مفعول مطلق مبين للنوع، يبقى انا شرط اجيب ايه؟ كلمتين. ترعى ده الفعل، الاسم بتاع ترعى ايه؟ رعاية او رعاية، يبقى ترعى الام اولادها رعاية. لو كتبت رعاية وسكت انا مخدتش كده الدرجة كاملة، لان هو عايز مبين للنوع، يبقى عايز كلمة تانية. اقول مثلا رعاية كبيرة، انا كده خدت الدرجة كاملة. طب صام الرجل رمضان، هو عايز مفعول مطلق مؤكد للفعل، يعني هو عايز كلمة واحدة. صام هو ده الفعل، فين المفعول المطلق؟ اجيب المفعول المطلق ازاي؟ الاسم بتاع صام صوما، انا كده خدت الدرجة صح. ينظم الشرطي المرور، هو عايز هنا مفعول مطلق بس شارط عليه يكون مبين للنوع، يبقى انا لازم اجيب برضو مفعول مطلق وبعده كلمة بتبينه. ينظم الشرطي المرور تنظيما، تنظيما برضو لو كتبتها وسكت اخدت نص الدرجة. هو عايز مبين للنوع يبقى عايز بعديه كلمة. تنظيما ممكن شديدا او تنظيما كبيرا زي ما انت عايز، بس لازم يبقى ماشي مع سياق الجملة. احب القراءة، هو عايز مؤكد مفعول مطلق مؤكد للفعل. طيب احب هو الفعل، يبقى احب حبا، يبقى هو عايز كلمة واحدة. تمام. طيب بصوا هنا عشان محدش يتلخبط ما بين المفعول المطلق والمفعول لأجله. المفعول المطلق أنا بأكد الفعل أو ببين نوع الفعل وهو اسم مأخوذ من لفظ الفعل، لكن المفعول لأجله هو اسم بيبين سبب حدوث الفعل. زي ايه؟ يحرص الأصدقاء على الصداقة حرصا، يحرص
فعل. تمام. طبعا الأصدقاء فاعل، على الصداقة جار ومجرور، اسم مجرور طبعا وعلامة جر بكسرة. يحرص، ولقيت هنا حرصا الاسم بتاعها، يبقى أنا مغمض كده، يبقى ده مفعول مطلق منصوب بالفتح. قلنا إعرابه ثابت معايا ما بيتغيرش، منصوب بالفتح. طب الجملة اللي بعدها، يقف التلاميذ في صفوف حرصا على النظام. من أول برضو يقف فعل، التلاميذ فاعل، في صفوف جار ومجرور. طب يقف التلاميذ حرصا، هنا ده الفعل، الفعل مش مشابه للاسم، يبقى دي ما تنفعش مفعول مطلق. طب هنا مفعول به برضو ما تنفعش. أسأل بإيه بقى؟ أما قداميش إلا المفعول لأجله اللي بسأل بليه. ليه يقف التلاميذ في صفوف؟ الإجابة عندي حرصا، يبقى حرصا هنا مفعول لأجله منصوب بالفتحة. يبقى أنا لازم أفهم معنى الجملة من أولها. طب هنا اللي بعدها برضو، أخلص لوطني إخلاصا. أخلص أهي الفعل، لوطني طبعا جار ومجرور، إخلاصا أهو اسم مأخوذ من لفظ الفعل، يبقى ده كده مفعول مطلق، مفعول مطلق منصوب بالفتحة. هنا أتقن عملي إخلاصا لله. أتقن عملي، أتقن طبعا فعل، مين اللي بيتقن؟ أنا، يبقى هنا الفعل مش موجود. أتقن إيه؟ عملي، يبقى هنا مفعول به. تمام. طب ليه أنا بتقن عملي إخلاصا لله؟ يبقى هتطلع هنا مفعول لأجله منصوب بالفتحة. يبقى أنا لازم أفكر وأقرأ الجملة أو القطعة كويس قوي، وأعرب، أحدد نوع الجملة الأول، وهشوف أنا شغلي في إيه، وأعرب الجملة من أولها. تمام. على هنا في تدريبات. شاهدت الأسد. طبعا شاهدت أنا كده جملة إيه؟ فعلية. مين اللي شاهد؟ أنا، التاء الفاعل، يبقى الأسد هنا هيكون مفعول به منصوب. طب وعلامة نصبه الإيه؟ الفتحة. ليه؟ عشان الأسد مفرد. طب ارتفع العلم ارتفاعا، ادي الفعل وادي الاسم بتاعه. لو انا مغمض كده هيكون ده مفعول مطلق منصوب بالفتح. طيب اللي بعده، يشرب المريض الدواء املا في الشفاء. يشرب فعل، المريض فاعل ان هو اللي بيشرب. طب بيشرب ايه؟ الدواء، يبقى الدواء دي مفعول به منصوب بالفتح. طب املا، ليه بيشرب المريض الدواء؟ املا عشان يعني، يبقى هنا مفعول لاجله منصوب بالفتحة. انا كده لازم امشي ابتدي الجملة كده واعرف كلمة كلمة لحد لما اعرف، لما اوصل للاعراب اللي هو طالبه. تمام. طب هنا تشرق الشمس صباحا. محدش يقول لي هنا بقى ايه؟ تشرق فعل، الشمس فاعل، يبقى صباحا دي مفعول به. لا طبعا، صباحا هنا زمن بيبين لي وقت اشراق الايه؟ الشمس. الاعراب اللي احنا كنا بناخده في جونيور 4 اللي هو ظرف زمان منصوب بالفتحة. يبقى الظرف عندي اعراب ثابت منصوب بالفتحة، المفعول لاجله اعراب ثابت منصوب بالفتحة، المفعول المطلق اعراب ثابت منصوب من الفتحة. دي من الاعرابات الثابتة معايا منصوب بالفتحة. طبعا المفعول به برضو منصوب بالفتحة، بس ليه علامات اعراب تانية لو كان جمع او مثنى. كده المفعول المطلق خلص معانا. تالي درس سهل مفيهوش اي حاجة في اعرابه او في استخراج.